هلا شباب. بحرية في صلصة بيضاء. هلا شباب. حاليا نحن في مطعم بحر الإمارات. أي فرع؟ فرع عجمان. فرع عجمان. طبعا قبل شوية كان عندنا حوار مع مدير الفرع. المطعم عنده 6 فروع. يتميز المطعم بمأكولات بحرية. كذا عن الفلتر. أنا صراحة يا جماعة شفت المنيو شمت الريحة يعني. والله يا أخي بيني وبينك يعني الأطباق كلها مشتهية يعني أشياء تفتح النفس، حتى الوصف وصف دقيق يعني. فيعني نحن حنتوكل وحنطلب وحنجرب. يلا نحن الحين بناخذ فاصل إعلان وجي عشان نعرف شو نطلب، بس أعطونا ثواني ونرجع. It feels good in my heart, in my soul when you're right here beside me. I don't ever want this day to end. We can watch the waves, have a coke and just sit here beside me. I take a little on my heart again. هلا شباب. أكشن أكشن. طبعا قابلنا مدير المطعم وأعطانا نبذة عن المطعم ورحنا على المنيو وشفنا الأكلات، والصراحة المنيو متروس فوق كل المأكولات بحرية. أتخيل قلة مأكولات بحرية طازجة متنوعة يعني، أكل كونتيننتال وأكل عربي وأكل تايلاندي وأكل صيني، داخل المطاعم كلها يعني متخصصين بالاكل البحري. زين بقى قول لي انت شو اللي طلبته؟ يعني على حسب الكلام بيقول يكون معاها الجبن والصلصه البيضاء كريمي مايونيز مثل القشر مثل البشاميل حليب. انا عن نفسي طلبت سي فود يعني كلها جريل في جريل، وقلت لي بالصلصات حسب يكون الدب. طلبنا شو بعد؟ الديناميت، البراون ديناميت، عصير افوكادو. انا طبعا طلبت كولا ورايس وشو كان؟ والنان تشيز جارليك بتر عاد اولن 3 in 1. هذا الزر هو اللي تضغط عليه والموظف يجي. مثل ما تشوفون الديكور كيف. هذا هو البابا يعني ابيتايزر جدا خفيف تصويره. ايوه افتتاحيه يعني لمحبين البابا دم يعني، فهذه من نفس العائله. يقولون لا هذا يختفي ويظهر قدام الكاميرا. طبعا هذه مأكولات بحرية بس بالصوص الأبيض، وهذه مأكولات بحرية مشوية. نان بالجبن شكله غاوي الصراحة. جدا فعلا. تشوف الجبن وتشوف المأكولات البحرية. روبيان دايناميت، وطبعا عندنا البرياني وصلصة الثوم والزبدة والليمون وعصير الأفوكادو.
شوية نقنقات من هنا وهنا. صراحة بعد شوف عندهم نكهات هنا الصوصات يعني الصراحة الطاولة تهبل. Very interesting technique. I think you start with this dynamic process. Good idea. Thank you very much. لو في حد بتعزمه تعرف انه بيحب بيموت، مين بيكون؟ صراحة كل عشاق الأكل البحري يعني. كل عشاق الأكل البحري. واو، عشاق الاكل البحري ما يفوتوا والله. واحد من المطاعم الصراحة ما تتفوت. خاصة محبين التوابل. محبين التوابل، النكهات المختلفة. وشو رايك في السيرفيس؟ جدا اوكي يعني. اصلا تكنيك تخريج الرز عجبني. من اول ما دشينا المطعم الباب انفتح لنا وشفنا المدير وسلمنا عليه واخذنا اياه من العطال. على فكره يعني عايزينه، وكان السيرفيس والاستقبال مره روعه على التكتيك. عملناها خلاص. التكنيك يقول توقفوا ما يحتاج. Get it, then I gotta blow it, and I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna dead it, then I'm gonna murder everything and anything about a boom, about a bang. I gotta do a lot of things to make it clear. لا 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 والله لا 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 والله ما أكل. والله تعرفني ما أعرف. المطعم الصراحة غاوي وستايل عائلي رومانسي حق الشباب حق الكل. واكلاته الصراحة يعني كل الاطباق اللي جربناها اوفرول يعني انا اعطيه 5/5 صراحة. حلوة للعائلات ومستوى الخدمة مستوى جدا مبدع، والأطباق يعني صراحة ما تحتاج كلام. هذا يعني جدا حلو، مستوى الخدمة مستوى راقي، يحطوا لك الأكل يفتحوا لك الباب، فأشياء صغيرة تحسسك بمستوى رائع وجودة جدا. زي السؤال بتي المطعم مرة ثانية للأمانة؟ والله يعني ما يحتاج أجاوب السؤال هذا لأنه يعني وجهة من الوجهات المتكررة يعني. ممكن في عمان، ممكن في من الطويل زي شارف لا يخطف مجرد المطعم. وإن شاء الله غيره من مطاعم كثيرة بنخطف عليها وبنسوي لكم كفر قدر المستطاع نعطيكم أونست ريفيو. لكن كان مني غاوي، وإن شاء الله نتمنى أن الحلقة تعجبكم إن شاء الله، وعطونا أحلى تحية. تحياتي.